جيبي الشوفان واجي معايا نحضروا آلة فطور صحي ولذيذ بزاف. اللي غادي نحتاجو ليه كاس ونص ديال الشوفان، جوج ديال البيضات، غادي نزيد بيضة كاملة لانني ما كفاتنيش هاد جوج ديال البيضات، الحجم ديالهم صغير، ودرت شوية د الملحة، معلقه ديال العسل وشوية ديال السكر الفانيلا. هذا هو القوام اللي خصنا نحصلوا عليه. خديت هنايا مقلة اللي دهنتها بالزيت وكنفرش فيها هاد الشوفان مع البيض، كنوضعو على نار اللي كتكون متوسطه حتى كيتحمر، كنقلبو كيتحمر من الجهة الاخرى. من بعد كنحيدو من فوق النار وكندير عليه الياغورت الطبيعي، غادي ندير عليه شوية ديال البنان، ممكن ديروا اي فاكهة نتوما كتفضلوها. انا كيجيني المذاق ديال البنان والشوفان كيتواتى بزاف. درت عليهم شوية ديال العسل ومن بعد كنطويها بهذا الشكل وكنزيد شوية ديال العسل، ممكن تضيفوا كذلك المكسرات في الداخل. الصراحة فطور اللي لذيذ غزال غزال بزاف، ان شاء الله تجربوه لوليداتكم والعائلة ديالكم. نتوما اكيد الا كنتو كتلعبوا الرياضة وكتبغيو فطور صحي غادي تجربوه وغادي توليو مدمنين عليه ان شاء الله. غادي نقترح لكم المزيد من الوصفات الصحية وما تنساوش تجربوا وصفتي.